حالك حالك يا حالك. السلام عليكم. شنو اسعارك؟ ليش زود؟ على 70، هاديات على 40، هاي الصفرا على 40. ليش البلاوي؟ ليش التك؟ التك ب 10,000. طبيعي بارد، فيتامين سي طبيعي بارد، طبيعي بارد، فيتامين سي طبيعي بارد، طبيعي بارد، فيتامين سي طبيعي بارد. جمعة مباركة عليكم. صباح الخير. السلام عليكم. اسباني؟ كوشن هذا. كوشن بيش؟ زوج ب 50. زوج ب 50 كوشن. هذا بالمحل. جيت اسويها مفاجأة لكم. السلام عليكم. ليش هاي بلابل؟ على 8 تك. هاتك على 8 بلابل. نشكرك هاتك. ما ادري شلونك؟ شو اسم القناة؟ طلال. طلال. طلال ايش؟ اكتب طلال سوق الغزل تطلع. طلال سوق الغزل. ايوه. قديش الكيلو؟ هيك؟ تك ب 30. سوق قليل بس سماعات اكثر شيء. ليش هذا؟ هذا 125. جايب اليوم. معلقة. الله كان متعدى. هذا فين جسمه؟ وين بلال المصور؟ السلام عليكم. بيش الجوز؟ 4 2 ب7. هذا كيلو مالته ب 4000، كيلو وين ب7؟ نابي شوز بسوق العرب، سوق الغزل. هاي بارشل 140، اكو ب70. طبعا سوق الغزل قليل ناس، يعني مو مثل قبل. دومي بصرة بارد بربع تمر. السلام عليكم. ها بيش قفص؟ ها ب 15. بس ارجع لكم للكلاب بزازين، بس شوية السوق بعده. هذا طيور حلوات. السلام عليكم. اشتري ماشي. امشي اشتري. صورت لكم اليوم هواي طيور على سويت المقاطع مال reels، يعني مقاطع صغيرة. من نرجع البيت انزلها لكم. ما شاء الله. حمودي. اقول لك هاي طبعا اكو شغله تفعلت بالقناة مالتي، النجوم والاشتراكات. اذا سووا اشتراك ولو انا ما شايفه، بس هم حسب ما يكتبون، اذا تشترك اشتراك شهري اتصور $5، من يتعلق يطلع اسمك ما اعرف شنو صف اسمك اشارة، يعني فد مميزات تاخذ. واكو نجوم مثلا تدز هدايا نجوم، اكو نجمه يمك كسر عليه، دوس عليه تشتري نجوم وانت بكيفك قد ما تدز. هذا ايش رايك؟ 200. هذا 200 مشربه مي. هاك هاك السلام عليكم. ليش هذا راسك؟ هذا سعره 150. المهم هذا بيش؟ ها؟ 125 هذا. هذا سعره 150. 150. هاك ليش هذا؟ ليش؟ 150؟ ايش بيش؟ زعتر. هاي شو سعره؟ 125. 125؟ بعدين دنفش. وينه؟ دخلت وحطيت شنو سعره؟ 125 هذا زعتور. لا مشتري حبيبي. لا قناتك. طلال. ها؟ طلال طلال. طلال شنو؟ اكتب طلال سوري غزة يجي بالناظر يطلع. ها؟ لا لا. طلال. ليش هذا؟ 50 بمجال. 50 بمجال. تنسون المشاركة للبث. ايش قد؟ 125 زوج؟ الزوج؟ 125. شلون سعرك؟ 100. ها؟ على 100. زوج 100؟ هاي زوج 100. بلاش هذا غالي اصلا. خارج العراق غالي. 30؟ زين بلا. السلام عليكم. هات ليش؟ ليش بابا هذا؟ هذا 5 ورقات. 5 ورقات. صحيح هذا. بيش زوج؟ 450 بين مجال. 450. سعرك؟ 300؟ هذا ب 300. ليش يا خالو؟ سين الشكل حبيبي. طلال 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 اسمه. تصورين؟ يلا انا واحد متابعينك الله يا باي متابعين يسلمون عليكم.